هل تسبب القطط عقما للنساء؟ هناك اعتقاد شائع لدى الكثيرين، وهو أن القطط تحمل جرثومة قادرة على التسبب بالعقم لدى النساء، فما مدى صحة هذا الادعاء؟ وهل هناك خطر من مخالطة القطط للنساء، خاصة الحوامل؟ علميا يقول الأطباء إن الاختلاط بالقطط ليست له علاقة بالعقم لدى النساء، لكن القطط قد تحمل داء المقوسات، وهو مرض يؤدي تعرض المرأة الحامل لعدواه ومضاعفات خطيرة على الجنين قد تصل للعمى والإعاقة العقلية. إن القطط تلعب دورا مهما في نشر عدوى داء المقوسات والذي تصاب به عبر أكل القوارض والطيور والحيوانات الصغيرة التي تحمل الطفيلي، وبعد إصابتها تمرر القطط الطفيلي عبر برازها في صورة بيوض متكيسة، والذي يمكن أن يحمل براز القطة منها الملايين، وهذا البراز يستطيع تلويث الأسطح داخل المنزل مثل الفراش. أما إذا كانت القطة تتحرك خارج المنزل فتستطيع تلويثها للتراب والماء أيضا، ويمكن للبشر الإصابة بالعدوى عبر الطرق التالية: بلع البيوض المتكيسة للطفيلي، وذلك بعد ملامسة براز القطط المصابة، مثل ما يحدث إذا نظفت المرأة فضلات القطة أو فراشها ولم تغسل بعدها يديها. بلع البيوض المتكيسة نتيجة ملامسة سطح لمس براز القطط. بلع البيوض المتكيسة الموجودة في التربة، وهذا يحدث عند تناول خضار وفواكه ملوثة بالطفيلي ولم يتم غسلها جيدا. شرب ماء ملوث بالطفيلي. تناول لحوم تحتوي على الطفيلي ولم يتم طهوها بشكل كامل، خاصة لحوم الخنزير والضأن ولحم الغزال، وفقا للمراكز الأمريكية. تناول أطعمة لامست أدوات تلوثت بالطفيلي مثل السكاكين التي استخدمت لتقطيع اللحم الملوث. الأم الحامل التي أصيبت بعدوى داء المقوسات حديثا تستطيع نقل الطفيلي إلى الجنين، ومع أن الأم قد لا تظهر عليها أعراض فإن العدوى تقود لمضاعفات خطيرة لدى الطفل. ويقول الأطباء إن المرأة التي أصيبت بداء المقوسات بالفعل قبل الحمل لا تنقل الداء لجنينها، وذلك بفضل المناعة التي تكون طورتها، لكن المشكلة تكون إذا أصيبت المرأة بالطفيلي أثناء الحمل أو قبل بداية فترة الحمل. ومع ذلك يوصي بعض الأطباء المرأة التي أصيبت بداء المقوسات بالانتظار ل6 أشهر قبل أن تحمل. ما مضاعفات داء المقوسات على الطفل؟ معظم الأطفال الذين انتقلت لهم العدوى من الأم أثناء الحمل لا تظهر عليهم أعراض وقت الولادة، ولكن لاحقا تظهر مضاعفات مثل العمى والإعاقة العقلية. بعض المواليد يظهر عليهم وقت الولادة تلف خطير بالعين والدماغ. كيف تقين نفسك وجنينك من مخاطر داء المقوسات؟ أولا، عليك تذكر أن مصادر العدوى ليست مقتصرة على القطط، ولكنها تشمل جميع الأطعمة واللحوم، ولذلك يجب مراعاة شروط النظافة أثناء تحضير الطعام مثل غسل الخضار والفاكهة جيدا والتأكد من نظافة ماء الشرب وطهو اللحم جيدا، وعدم استخدام السكين التي استخدمت لتقطيع اللحم النيء لتقطيع أغذية أخرى أو الأكل. ثانيا، مع أن هنالك توصيات للمرأة التي لديها قطة وتريد الحمل تهدف لتقليل احتمالية إصابتها بداء المقوسات من قطتها، مثل عدم تنظيف براز القطة وفراشها، وإطعامها طعام معلب فقط وليست نيئة، وعدم السماح لها بالخروج. إلا أن الخيار الأمثل قد يكون التخلي عن القطة وفقا للبعض، لأن مضاعفات احتمالية العدوى على الطفل كبيرة وخطيرة. ثالثا، إذا كانت لديك قطة وتريدين الحمل فناقشي الأمر مع اختصاصي الحمل والولادة الذي تراجعينه. رابعا، تلافي الاحتكاك بالقطط خاصة الضالة أو ملاعبتها حتى لو بدت جميلة وأليفة، إذ قد تنقل لك العدوى. شكرا لكم، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة. دمتم بخير.